اللهم يا مولانا ما أعظم اسمك بالدنيا كلها، يلي جلالك فوق السما علا، جعلت الرضع والأطفال يسبحوا اسمك بوجه خصمك، تتسكت أعدائك وتقوي حصنك. لما بشوف السماوات يلي رفعتها والقمر ونجوم اللي كونتها، بقول لحالي مين الإنسان حتى تفكر فيه؟ مين هو البني آدم حتى تهتم وتراعيه؟ يا رب جعلت مرتبته شوي أدنى من الملائكة وأقل وقار، وأعطيته مقام الملوك وأكاليل الغار، سخرته على كل مخلوقاتك وخليته بكل شي صاحب القرار، الخنم والبقر وحيوانات البر كلها، طيور السما والسمك وكل شي بيعيش بالبحار. اللهم يا مولانا ما أعظم اسمك بالدنيا كلها.